السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اللي مازال ما اشتركش القناه يشترك ويفعل الجرس باش هكا يوصلوا كل جديد للقناه، وما تنساوش لايك وتعليقاتكم الزوينه. وكنشكر كل واحد اشترك في القناه ديالي ودعمها، وشكرا بزاف بزاف. اليوم خديتكم واحد المنطقه، بالضبط اقليم مستفركي. وهاد المنطقة منطقة الحرايق، هذا واد بين الجراف. كما كتشوفوا بعد ما هطلت امطار غزيرة البارح، كان الواد كما كتشوفوا حمل. وصراحة انا كيعجبني الواد هكا ملي كيكون حامل، كيكون واحد المنظر زوين بزاف بزاف. وهنا بعد ما توقفت الأمطار، في الصراحة كانت أمطار غزيرة بتبرورس والرعد والحمد لله كما كتشوفوا. منظر دابا كيكون غزال، يعني كتكون الطبيعة هادئة. وهذه جريدة كما كتشوفوا. وخديتكم هكا شوية تشوفوا المناظر ديال هاد المنطقة. وهنا الواد بعد ما صافي يعني رسم من الحمولة. وهذا هو الواد دابا كيكون هادئ، وصراحة حتى دابا كيكون واحد المنظر زوين، كتشمي ريحة الأرض والطبيعة، ومنظر غزال غزال. وقلت علاش لا ما نديكمش حتى نتوما تشوفوا معايا هاد المناظر وهاد المنطقة الخلابة. صراحة إقليم مستفركي، كاين بزاف اللي ما كيعرفش هاد المنطقة، وانا عرفتكم عليها. كنتمنى انكم تزوروها، صراحة غزالة بزاف بزاف. كتميز بالطبيعة والجبال والهواء النقي، وبناسها أكيد الكرماء. وهذه المنطقة كما قلت لكم منطقة الحرايق، كاين مناطق بزاف، يعني كل منطقة والاسم ديالها. ونخليكم تمتعوا بهذا المنظر ديال الواد وهو هادئ. صراحة كيعجبني على جوج، يعني كيعجبني وهو حامل هكا، كتسمعي داك الصوت زوين صراحة. وهو تاني هكا هادئ. وتمتعوا نتوما بالمناظر. شكرا كاع اللي يدعم القناة ديالي كما قلت لكم، وما تنساوش ديروا لايك واشتراك. وشكرا لكم بزاف، ونخليكم مع هذا المنظر وهذه المنطقة الرائعة جدا. وشكرا لكم بزاف بزاف.